أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت
أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت
أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت
أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت
أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت
أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت
أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع
جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح
يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح
يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح
يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله
صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح يا نافع جل جلاله صل وسلم على النبي الصالح